سهلة مثلا. والوطن يعني غالي علينا وغالي على الجميع. ف لا شيء صحيح. يقول هب الحنين وقلت أسلي الروح لين، فك الدموع من الولة سجانها، ذكرتها وأنا حفيد الذاكرين اللي ما ربونا على نسيانها. ما مرت ببالي مرور الأكرمين، أنا الكريم اللي مروره صانها، الطاهرة مهد الرجال للطاهرين، يعظم الله من يعظم شانها. نشعب لها ركاب المودة والحنين، ونسوق غالية الثمن لعيانها، ونجود بغلى ما نجود من السنين، وحنا لياجة العجاف في سمانها. يا ما تضم ببطنها من الخالدين، ويا ما ظهرها شال من حيانها. الله حباها الأنبياء والصالحين، الله حباها الأنبياء والصالحين، شجرة نبوة وارفات تغصانها، واختارها الله للنبي الهادي الأمين. يوم اصطفاها بمكته، يوم اصطفاها بكعبته واركانها، واختارها الله للنبي الهادي الأمين. يوم اصطفاها بكعبته واركانها، والله جعلها قبلة للمسلمين، وانعم عليها بمنها وامانها. بدد بها ظلمة ملايين من السنين، بدد بها ظلمة ملايين من السنين، والكون نوره شعشع من اوطانها، سروبها اصحاب النبي والتابعين، من ارضنا اللي دونها فرسانها. ايه ارضنا رحم الرجال للفاتحين، من خلد التاريخ فعل ليمانها، ارض الوحي ومهد خير المرسلين، من مكه وطيبه بزغ قرانها. ويوم الله ابدلها بثوب العابثين، وضحت من الفوضى ذليل شانها، ولا عليها للسعود تظافرين، ولا يوم الله ابدلها بثوب بالعابثين، وضحت من الفوضى ذليل شانها، ولا عليها للسعود تظافرين. حكام نجد اللي زهت تيجانها، حكام نجد اللي زهت تيجانها، استبسلوا من دونها بالصاملين، جدان نادر على السعود دوزانها. من حكم وشرع الله المحمدين، إلين أخو نوره مسك بعنانها، عبد العزيز الفيصلي طلق الجبين، سلطانها لاقيل من سلطانها، جاها وهي حرة وهو عذره سمين، وعيت عليه إلين مس سبطانها، جاها وهي حرة وهو عذره سمين، وعيت عليه إلين مس سبطانها. ووحد شتات العابدين الزاهدين، وطهر ثراها من بغي عدوانها، وصارت على يدينه ملاذ للخايفين، ومنص العباد اللي تصون نيمانها، ومن بعدها عياله تولوها يلين، صار اكثر العالم رهين نحسانها، تعطي وتنفق والعطا منها يبين، ولا سكرت في وجه احد بيبانها، والحرب لا جت يدركون العارفين، الدار هذه راجح ميزانها. الله يحفظ ترابها من الطامعين، وصونها غصب على من خانها، ويحفظ لها سلمان عوق المعتدين، ويحفظ لها محمد ولي سلمانها وسلامتها. الله يعطيك العافية.